السلام البنات، السلام عليكم، مرحبا بكم. كراكم دايرين؟ لاباس؟ شكرا على الفيديو اللي فات، تفاعلتوا معاه، شكرا لكم بزاف وسمحوا لي بزاف. هذاك الفيديو بصراحة والله حتى كانت وصلت لي زعما تقلقت بزاف من المشاهدة، ما كانش كتطلع لي بزاف، كانت يعني المشاهدة قليلة. يعني لو كان هكا مع بعضياتنا نتعاونوا، كل وحده ندخلوا عندها بحال هكا، يعني نديروا عليها الهجوم وندخلوا نديروا لها المشاهده، ملي تحط شي فيديو نديروا فيه المشاهده، كون حنا كاملين نطلعوا، يعني نوصلوا يعني في المشاهده تطلع بعدا تكون مرضيه. المهم غادي ندير معكم واحد ال madeleines صحيين ديال الدقيق ديال الذره، الدقيق ديال الذره. انا عندي في المقادير عندي جوج كيسان ديال دقيق الذرة وكاس ديال دقيق ال force، وجوج بيضات، كاس ديال سنيده. سنيده انا ما كثرش منها، راه عندي غير كاس صغير، يعني غادي يكون كاس كبير ما عامرش، كاس لارب. المهم كاس سنيده مع داك جوج بيضات مع كاس ديال الزيت حتى هو صغير قدو قد ديال سنيده، جوج اكياس ديال الخميره الكيماويه، واحد الكيس ديال ال vanille. صافي هادشي اللي فيها، ما فيهاش المقادير بزاف. وشي واحد شوية ديال واحد جوج معلقات كبار ديال الشكلاط، هكا الشكلاط كما كان النوع ديالو، الشكلاط اللي بغيتو نتوما. غادي ندير شوية في وسط هذاك ال madeleines، يعني منين نخوي الخليط في الكويغطات غادي ندير فيه داك شوية ديال الشكلاط. المهم كتخلطوا الخليط مزيان مع السكر والبيض، وكتزيدوا الزيت بشوية بشوية وانتم كتخلطوا. صافي كيتخلط الخليط مزيان، كيجي هاد ال madeleine كيجي روعه هشيش، وكيجي في واحد البنه مخيرة، واحد البنه ديال الريحة ديال داك الدقيق الذرة. غادي نزيد داك الكيس ديال ال vanille ونسيت نقول لكم، يعني غادي نزيد واحد كاس ديال الماء. راني زدت دابا كاس ديال الماء، كاس كبير بحال الكيسان اللي فيهم الدقيق، يعني هذا عندي كيسان moyen، ماشي داك الكيسان الكبار، ماشي كيسان صغار، هادو كيسان ديال الماء داك القدامين، راه باين الشكل ديالهم. نتوما غديروا المعيار بالكاس اللي عندكم. هاد ال madeleine يعني ما كنديرش انا فيه الحليب، اللي بغات دير الحليب عوض الماء دير الحليب، انا يعني خلطتهم غير بالماء. صافي دابا غادي نزيدو داك الكيسان ديال الدقيق الذرة، غادي نزيد بشوية بشوية، نخلط هاد الكاس ونزيد الكاس الاخر. اللي بغات تخلط بالخلاط الكهربائي الخلاط الكهرباء ديرو، انا خلطت غير باليد. وساهلين يعني ما فيهمش المقادير بزاف، يعني ساهلين. يعني عندك الدقيق ديال الذرة، انا غير على حسب كيعجبني الحاجة تكون صحية، يعني الدقيق ديال الذرة جبتو راني ندير به هكا المادلين، ندير به حريشات، ندير به، كتعجبني الحاجة هكا صحية بحال الكيكه هكا كنبغيها تكون صحية. المهم نزيدو الدقيق، نزيد دابا هاك الخميرات بجوج، المهم كتخلطوهم، كيتخلط داك الخليط مليح. هاد ال madeleines عزازين عليا انايا، حتى هكا كنديرهم البنيتات كيديوهم المدرسة. ولا هكا يمشيو للبحر، ملي تكونوا غاديين للبحر ديروهم تديهم للبحر، شي حاجة صحية احسن ما تشري من داك الماكلة من البحر، ما تعرف شنو دايرين فيها، شنو فين مخلطينها. المهم حاجة كديروها بيديكم احسن ما تمشي تشري على برا. مثلا تمشي للبحر وعاد تبقى تدبر ما تشري ما تاكل، هكا دي الماكلة معاك احسن. انا كندير ساندويتش ملي كنبغي نمشي للبحر، ندير ساندويشات، ندي هكا الكيك ولا madeleine ولا المهم نزيد واحد المعلقة ديال الخل، راه نسيت نقولها لكم، معلقه ديال الخل نديرها، معلقه عندي moyenne انا ماشي كبيرة بزاف ماشي صغيرة، المهم معلقه نتاع الماكلة. هاد ال madeleines كيجيو فاشين، كيجيو مخيرين، انا كيعجبوني هاد ال madeleines بحال هكا اللي يكونوا صحيين، يعني ماشي غير بالدقيق بوحدو وصافي. المهم كتعمروا داك الكويغطات، ما خصهمش يتعمروا بزاف، كتخلي لهم فين يطلعوا. وانا خليت لهم هكاك، ولكن ما خليت لهمش يعني ما عمرتهمش مزيان، يعني عمرتهم غير شوية، ما جاوش طالعين بزاف. اصلا هاد الدقيق ديال الذرة ماشي بحال الدقيق العادي، يعني ما كيطلعوش بزاف، كيجيو شوية هاودين بصح، كيجيو بنانين، كيجيو لذاذين. يعني هكا اللي مرضين هكا بالمصران ما تيقدروش يعني ياكلوا اي حاجة، ما يقدروش ياكلوا هكا الخبز ديال الدقيق ولا هكا الكيكات، ولا نبدلو شوية نديرو شي حاجة صحية بحال هكا الدقيق ديال القمح ولا الدقيق ديال الذرة. ولا انا دخلتهم طابو، يعني شعلت لهم الفران، انا كنشعل الفران غير من التحت حتى كيطيبوا، عاد كنشعل لهم الفوق باش كيتحمروا شوية على الوجه وصافي. راكم تشوفوا يعني ما كيجيوش طالعين بزاف، يعني ماشي كيفيضوا ولا، يعني الا عمرتي شوية زايد راه كيجيو هما هادوك، خليتي شوية الفراغ راه كيطلعوا شوية وصافي. المهم كيجيو صحيين وكيجيو لذاذين، وداك الريحة ديال الذرة كيجيو مخيرين، كيجيو لذاذين. ايوا بصحتكم وراحتكم، وشكرا لكم على المتابعة. اللي وصلت معايا لهنا ديروا like ومتابعة المشاركة، وبسلامه عليكم البنات.